عمليه جراحيه. اللهم بارك. على حسك، شرح لهم شنو هو كاين هنايا بعدا باش. الانسان تيخدم، شوف، معقول ما تيقدرش الناس. شوف، فلوس راه تتجي، ولكن القيمه ديالك ما تتباع، ما تتشرى في ال marché. مرحبا بك، الله يسهل عليك، مرحبا بك. اللي جا مرحبا وألف مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله. المهم عرفت بديت ناكل هادشي، ولكن اللهم بارك، وفي نفس الوقت الدراري تهلاو فينا تما. حنا كاينين عند باستيشو PLG، على اللهم بارك، والدراري كاملين كيعرفوني، تهلاو في واحد التهلو، ما قدرتش ما نديرش فيديو. المهم غنوريكم شنو حطينا وعطاونا cadeau gratuit. وتحياتي في هاد 3 ايام اللي كنت حابس الفيديوهات، انا ما كنتش غندير فيديو اليوم، وملي تهلاو فيا الدراري ضروري ما ندير معاهم فيديو. مشينا لفاس مولاي يعقوب عاي الله. تحياتي بزاف ديال المتابعين كيسلموا عليا وتهلاو فينا بزاف واحد الدرجة ما تصورش. انا ندور لكم plat. تحياتي الناس فاس من هنايا، الله يحفظكم والله يكبر بكم. المهم كما قلت لكم ما ندخلش في الماكله، عاد جابوا لنا الليغات وجابوا لنا، ياك؟ عمليه جراحيه. اللهم بارك. على حسك، شرح لهم شنو هو كاين هنايا بعدا باش. هنا هادي plat chicken، زعما هادي plat chicken، غير الحاجة الوحيدة spéciale هنا انا تنخدمو ب fromage cheddar prix qualité ديال بلجيكا، cornflakes تا هو importé من برا، الدجاج ماشي la dinde. وهذا اللي فاخر، ياك ولا؟ لا، هذا تيتقلى. هذا تيتقلى، غير هو la façon باش يتقلى ما تيشرب الزيت كيفاش ولكن ناس. يلا ما كاينش الزيت. ها هو هذا، باش نوريك، ما كاينش حس الزيت. لا والله. بسم الله. شوف واحد حاجة اخرى، شوف واحد الحاجة اخرى، شوف كيفاش داير هو الرطوبيه ديالو، تقطع عرفتي اش دير؟ تي sature. دابا ال poulet هذا تيدخل تيبقى 2 jours، عندنا marinade spéciale ديالنا تيبقى فيها ما تيخرجش، ما تيجيش يخرج في البلاصه، donc تيجي تيبقى 2 jours 3 jours يشرب العطريه ديالو، ما تيخرجش صح باش تعصر. هذا راه اللب ديال الصدر، ماشي الصدر كامل، الا درتي الصدر كامل تيخرج، ما تيبقى ما تيتجرب. بحال الحليب. هذاك الوسط ديال الصدر تيكون فين تيتقطع، تيكون مقطوع هكا. سير، الله يعطيك الصحه. هنا هذا باستيشو، شوف كيفاش. هذا راه اللهم بارك. ها ها بس عرف واحد الحاجه، الشوا كلشي فاخر. تقسيم ما قلتهاش لك. بنا ديال الفاخر. عندك واحد الحاجة اللي spéciale هنا، دوق هاد الكفيشه، دوق هاد جوج، قول لي شنو ليش، قول لي شنو واش باين فيها بالكفته العاديه. انت دابا راه حريف الكفته. ندير معاك واحد الزيارة PLG. فيها التمر، فيها الزبيب، فيها الكركاع، فيها اللوز، بقى غير الحلوى والكاوكاو باقي ما درناهمش فيها. اللهم شوف بارك. بال prix عادي، ما تنزيدو فيها حتى شي حاجه، حنا هذا الشيء دايرينو باش كلشي ياكل الحمد لله. هذه كاين شحال الثمن ديالها؟ هذه لا، الثمن ديالها 35 درهم. 35 درهم. غير الفرماج اللي فوق منا، ها الفرماج اللي فوق منا راه qualité، ماشي تشوف كيفاش داير، fromage mozzarella cheddar احسن ما كاين في ال marché. وراه mix. دابا ندوزو هنا في الطاكوس هذا كاينين بزاف ديال les tacos. غير باش نقول لكم هذا راه هو ال cadeau اللي عطاو لي، هذا غنخلص ما باش تكونوا واقعيين. انا اللهم بارك، قال لي جرب هذا، ولكن بلاتي طلع عندي من يجيو عندي المحل غنتهلا فيك في رواية ان شاء الله. مرحبا مرحبا. انا راني تهلا فيك، كنتهلا فيك. تبارك الله ما شاء الله. شوف ما كاينش فريش بوحدو كتكشي. عامر، عامر، شوف عامر. الطاكوس ال manière باش نقادو حنا بوحدنا، عندنا بوحدنا، ماشي كلشي قاد كلشي. ما كتاكلش les sauces؟ ها لا، ما تتاكلش عليه. كلشي بشوي. واحد الحاجه، طاكوس اللي تيتكراتينا كيما la machine ديالو باش تيتكراتينا، راه ماشي سميتو، ماشي فران وسميتو، la machine spéciale. يعطيكم الصحه. la sauce اللي تتخدم بها مكركتينا في كندخلوا les كتدخلوا les sauces، شي واحد دخلوا les sauces، ما كنتش هنا les sauces اللي كنشوفوا نواز بلجيكا داخل poulet. الكفتة الصدر، حتى هذا راه صدر، ما كاينش فخاد، هذا حتى هو صدر. الله يعطيك الصحة. مرحبا، هذا فيه بزاف. اللهم بارك. مرة كاينين في عين السبع، Pastry Shop PLG. ديروا فويز ولا Maps، جيبوا شي على انستغرام. انا جيت على حساب، جيت من سميتو، من Google Maps. Google Maps هذا. مرحبا، مشي عند والله ما كنعرفوا ولا شي عاد تلقى الدراري كيعرفوني هنا وتهلاو فينا. مرحبا. مرحبا واللي جا، مرحبا والف مرحبا. هذا راه فيه بزاف ديال les tacos، هذا راه كاين تقدر دير فوق pepperoni، دير فيه dinde fumée، ديرو شي gamba. يا سلام. مرحبا بك. العملية تمت بنجاح. كتحس براسك دكتور ماشي. الله يعطيك الصحة. شو انسان طيب، شوف زعما شوف المتابعين ديالو زعما ديما والله العظيم تيطلع لي فيديو ديالو، انسان طيب الله يسهل عليه. الله يكبر. ديما تشوف شوف. الحمد لله، محتوى نقي كيعجب الناس زوينين، وكل ما تلاقينا مع الناس كنلقاهم زوينين والله يعمرها دار وكيتعاملوا معانا. شوف. حتى واحد ما كينقص من الناس، الحمد لله. شوف واحد الحاجه، انا باش نقول واحد، انا تانسبيريت واحد الحوايج من المغرب. الله يحفظك. وانا نقول لك دابا شنو هو، غيشوف واحد les vidéos غيعرف. دابا واحد التقريب، شوف تبدا خدام وتبغي انت تمشي للبلايص توري ال client منين تشري السلعة. يعني دابا هذيك ال procédure بديت خدام منها من عند مهدي خديجة. مرحبا. تمشي دابا الكفتة توري الناس الكفتة فين تطحن، الدجاج منين تيجي، stock ديالنا كلشي. يعني كيشوفوا كلشي. كلشي تتعرف client كلشي. هادشي ديال السي مهدي، خديت مع السي مهدي. الله يحفظك، الله يكبرك. حقوق محفوظه. لا خذ راحتك، والله شي والله انا كنفرح ملي كنسمع بحال ما هكا. والله العظيم شوف. الله يحفظك. الانسان تيخدم، شوف معقول ما تيقدرش الناس، شوف فلوس راه تجي، ولكن القيمة ديالك ما تتباع ما تشرب المال. مرحبا بك، الله يسهل عليك، مرحبا بك. واللي جا مرحبا والف مرحبا على الدراري، مرحبا. الله يعطيك الصحة. المهم هاي بالنسبة للناس اللي غيسولوني على الانستغرام والفيسبوك والتيك توك، ها هما ديالهم، ياك الماء ديال la livraison هاي. صافي ناضي ياك. هذا جديد عليكم، انا عطيتكم الانستغرام والفيسبوك والتيك توك ديالهم ياك. مرحبا. يلا اللي جا مرحبا والف مرحبا، هذاك الشيء زوين، الله يعطيكم الصحة. مرحبا مرحبا، تحياتي السي المهدي، ومرحبا بالناس ديال السي المهدي، محل محلكم. صافي اللي جا يتهلاو فيه، راه مرحبا، باين هذه. مرحبا. علاش بالنسبة للناس كندير معاهم فيديوهات ديما كنقول للمتابعين، ديما كتلاقى معاهم غيجيو عندهم الناس غيتهلاو فيهم غيرجعوا. هادشي اللي كاين شي وحدين الا ما تهلاش في سميتو ما غيرجعوش عنده. ما ديرش بحال، المهم من راسي وجبد، ما ديرش بحال الجزار ديال الطريق اللي جا يمشي ما يبقاش يرجع. تخدم مع الناس الدوازين، لا، لا. خدم مع الناس ويرجعوا عندك. شوف نشرح واحد الحاجة للناس، انا راه تقريبا هنايا presque واحد 6 سنين وانا في عين السبع في هاد المحل ولا محل اخر. حاجة واحدة كنت خدام عليها هي satisfaction ديال ال clientèle. أييه. ال client ديالي تيبقى تيتعاود وتيتزاد. يعني كل ما client تيدوش كيساوي passage. 10 clients. الحمد لله، ال clientèle ديالي دخلوا ال page، عندي clientèle ديالي. مرحبا. مرحبا اللي زاد. واحد يجيب 10 ولا واحد يدي 10. واحد الحاجة اونقا خاصنا، قلت السي المهدي، السناك الوحيد في المغرب اللي تيخدم 24 ساعة على 24 ساعه، 12 ساعة ديالنا و 12 ساعة ديالكم. مرحبا. شنو هي؟ مع 1 الصباح حتى 9 الصباح خدام غير nettoyage، les vidéos كاينين، كلشي كاين. شوف شي دير، تدخل واحد مع 1 الصباح كلشي تيتعاود تيتنقى كلشي، الصباح تسمع المحل انه يلاه تحل من جديد. علاش؟ باش تبقى النظافه، تبقى الثقة ديالكم ديما فينا. السلام عليكم، مرحبا بكم. المهم اللي جا راه غيشوف داكشي وغيعرف شنو هو كاين. يلا تحياتي لكم، تهلاو. الله يحفظك.